السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس المستوى السادس ابتدائي نيفو سيزيام اني دو بريمير من كتاب ميز ابرونتيساج اون فرونسي. اذا هذا الدرس هذا غادي يكون هو ديال لاكور دون لو جروب نومينال كما عندنا في هذا الدرس هذا ديال الاورتوغراف ديال لاكور دون لو جروب نومينال. غادي نشوفوا ان شاء الله شنو عندنا في الكتاب المدرسي كما قلنا ديال ميز ابرونتيساج اون فرونسي المستوى السادس ابتدائي. عندنا في هاد جوبسيرف جو ديكوفر عندنا واحد الجمل تما غادي نحاولوا نقراوهم ان شاء الله باش غادي نعرفوا نفهموا هاد الدرس ديال لاكور دون لو جروب نومينال، يعني غادي نحاولوا ناخدو غير لو جروب نومينال وغادي نشوفو كيفاش تيدار فيه لاكور، يعني كيفاش تيدار فيه هاد التوافق بين بين اما في لو جروب نومينال بين تيدار بين لو ديتيرمينون و لو نون ولا كان عندنا ادجيكتيف ولا هادشي اللي غادي نشوفو ان شاء الله. اذا غادي نحاولو نقراو لا فراز الاولانيه. لو تران رابيد arrive à la gare. La phrase B. Les voyageurs pressés montent et s'installent dans des compartiments. La phrase C. Ce long voyage fatigue les vacanciers. La phrase D. Les voyageurs exténués ont hâte d'arriver. La phrase E. Ces lourds bagages sont sur le quai. إذا كما تشوفوا في هاد لي فراز هادو عندنا واحد لي مو اللي تما عندنا واحد لو جروب دو مو اللي عندنا اون كولور تما. إذا غادي نحاولوا نشوفوا في هاد لو جروب دو مو اللي عندنا تما غادي نحاولوا نشوفوا شنو كاين. نمشيو للسؤال الاول. قالك اوبسيرف لا فراز ا كومون اي لو تران. قال كيفاش داير لو تران في لا فراز ا مي لو جروب دو مو اون كولور اون بلوريال. اذا غادي نحاولوا نجاوبوا على السؤال كي داير لو تران تما. اذا لو تران اي رابيد. اذا غادي نحاولوا نديروا داك لو جروب دو مو غادي نحاولوا نديروه في البلوريال. اذا لو تران شنو تولي عندنا لي تران ورابيد شنو نزيدوا ليها رابيد حتى هي نزيدوا لها اس. اذا غتولي عندنا قلنا عندنا لو تران اي رابيد. اذا غادي نقولوا لي تران رابيد arrive à la gare. اذا كما لاحظتوا بان لي تران رابيد ولو فيرب تما لو فيرب arriver حتى هو تنديروا ليه او ان تي حيت عندنا ولا البلوريال و à la gare. اذا هذيك هي لا فراز كيفاش غادي تولي. دابا نمشيو للسؤال الثاني. قال كومون سون لي فواياجور mais ce groupe de mots en couleur au singulier. إذا les voyageurs كي دايرين. إذا les voyageurs pressés. إذا غادي نحاولوا نقولوا les voyageurs sont pressés. إذا نردوها في السينغولير غادي نقولوا le voyageur pressé monte et s'installe dans le compartiment. نمشيو لا فراز السؤال الثالث. دون لا فراز سي remplace voyage par randonnée. اذا كان عندنا selon voyage كان عندنا هاد لو نون كان عندنا singulier masculin singulier وعندنا randonnée عندنا بقات عندنا singulier ولكن ولات عندنا féminin ماشي masculin. اذا شنو نزيدو داك لون ما يبقاش عندنا masculin خاصها تولي féminin. اذا شنو غادي نقولوا cette langue randonnée est fatigante. Cette langue randonnée est fatigante ولا cette langue randonnée fatigue les vacanciers. إذا غادي نقولو إما fatigante ولا غادي نقولو بأن cette langue randonnée fatigue les vacanciers. نمشيو للسؤال 4. قالك dans la phrase E mets ces bagages au singulier. غادي نديرو لي باجاج غادي نديروهم في السينغولير في لا فراز او. اذا غادي يولي عندنا باجاج غادي تولي عندنا ان باجاج. اذا شنو غادي نقولوا son lourd bagage est sur le quai. كان عندنا سي لور كان عندنا في البلوريال غادي نردوها son lourd في السينغولير وباجاج نحيدو ليها اس كذلك اي سور لو كي. داك السون غادي تولي لنا عندنا اي علاش حيت عندنا لو سينغولير.
نمشيو للسؤال الخامس قال que remarques-tu quand on change le genre et le nombre de groupe nominal كيفاش تتشوفوا فاش تنبدلوا النوع ولا العدد ديال لو جروب نومينال اذا تيتغير عندنا شنو تيتغير عندنا لو ديتيرمينون و لادجيكتيف اللي تيكون غادي معاه اذا quand on change le nombre et le genre du groupe nominal le déterminant l'adjectif qui l'accompagne change de genre et de nombre إذا تيتبدل عندنا لو ديتيرمينون وتيتبدل عندنا كذلك حتى لادجيكتيف اللي تيكون مع لو نون اللي عندنا في لو جروب نومينال. إذا نمشيو للقاعدة ولا جو روتيان قالك لو جروب نومينال se compose d'un nom noyau et d'un déterminant et elle peut être enrichie d'un ou de plusieurs adjectifs. إذا ممكن عندنا تيكون عندنا لو مون نوايو هو لو مون اللي تيكون الأصلي في لو جروب نومينال وممكن يكون غني ببعض لي زادجيكتيف اللي تيكونوا إما واحد ولا بزاف بحال كنقولوا لي فيو فواياجور فاتيغي إذا عندنا نورمالمون عندنا غير فواياجور هما لي فواياجور زدنا فيو لادجيكتيف الأولاني وزدنا فاتيغي لادجيكتيف الثاني إذا هنا درنا جوج ديال لي زادجيكتيف. قالك dans un groupe nominal le déterminant est du même genre et de même nombre que le nom placé après lui. إذا عندنا داك لو ديتيرمينون تيكون في نفس لو جونغ ونفس لو نومبر اللي ديال لو نون اللي تيكون غادي معاه لو كاميون لا كاميونيت لي كاميون لي كاميونيت. L'adjectif s'accorde en genre et en nombre avec le nom qui l'accompagne. إذا l'adjectif تأكورد مع le genre ou le nombre مع le nom اللي تيكون معاه بحال un voyageur pressé des voyageurs pressés. إذا كان عندنا masculin singulier ولا عندنا masculin pluriel. Une valise lourde féminin singulier ولا عندنا des valises lourdes féminin pluriel. Un nom peut être accompagné d'un ou de plusieurs adjectifs. إذا ممكن يكون عندنا le nom يمشي معاه un adjectif واحد ولا plusieurs adjectifs بحال une voiture rapide et confortable. C'est l'adjectif accompagné plusieurs noms au singulier et sera au pluriel. إذا إلا كان عندنا واحد l'adjectif اللي تيمشي مع بزاف ديال لي noms au singulier تيولي هو في البلوريال بحالاش بحال كنقولوا le monsieur et la dame bien installés dans le salon عندنا le monsieur et la dame إذا جوج الناس إذا ولا عندنا لو بلوريال هنايا إذا داك installé غادي تكون في لو بلوريال إذا bien installé dans le salon. إذا نمشيو لجو مونطرين قالك indique le genre et le nombre de ces groupes nominaux إذا غادي نانديكيو غير لو genre و لو nombre. عندنا لي trains rapides إذا شنو عندنا تما عندنا masculin pluriel إذا masculin pluriel. Des auberges confortables إذا شنو عندنا féminin pluriel. Ce voyage merveilleux إذا شنو عندنا masculin singulier. Ma valise bleue إذا عندنا féminin singulier. Féminin singulier. Complète les groupes nominaux avec un déterminant qui convient. غادي نزيدو un déterminant عندنا chef de quai est là إذا le chef نقولو le chef de quai est là. أو عندنا aéroports sont sécurisés إذا les aéroports sont sécurisés. Valise n'est pas arrivée إذا نقولو la valise ولا ma valise ولا une valise إذا اللي درنا أنا درت لكم غير ما ولا ممكن ديرو حتى une اللي درتو راه صحيحة في هذيك. كاك entoure ce qui est juste إذا les montagnes enneigées ولا enneigées واش غادي نحسبوها واش les montagnes féminin واش féminin pluriel ولا masculin pluriel إذا féminin pluriel إذا ناخدو enneigées هذه هي اللي صحيحة. Des plaines fleuries إذا fleuries واش عندنا des plaines واش عندنا masculin pluriel ولا féminin pluriel إذا féminin pluriel إذا ناخدو هذه اللي صحيحة. Une autoroute embouteillée إذا embouteillée واش عندنا masculin singulier ولا féminin singulier إذا féminin singulier إذا هذه هي اللي صحيحة. إذا ندوزو الجو فالو قال complète chaque phrase avec les déterminants qui convient. عندنا les estivants ont trouvé les plages superbes. Le directeur et le chef de quai courent dans la gare. Le voyage en avion est rapide. قالك remplace les mots en couleur par le nom entre parenthèses. Attention aux accords. إذا كانت عندنا سي destination intéressante غادي تولي في بلاصة داك destination نديرو endroit. إذا شنو غادي نديرو cet endroit intéressant.
إذا كما شفتو اندغوا تما عندنا ماسكولين سينغوليي، إذا سيت اندغوا انتريسون. عندنا اون بيل فواتور، عندنا بلاص فواتور غنديرو باطو، إذا غنقولو ان بو باطو. سي كومبينيزون étroite، إذا عندنا جيلي، إذا نقولو سو جيلي étroit. Ces personnes courageuses. عندنا personne إذا cette personne courageuse. Mon journal secret, ma chanson secrète. إذا هذا هو حاولنا نديرو نغومبلاسيو هادوك لي مو اللي عندنا تما اون كولور بهادوك لي مو اللي عندنا اونتر بارونتيز، وحاولنا نديرو لي زاكور. اذا هذا هو التمرين العاشر، هو التمرين الاخير في هذا الدرس هذا. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الدرس هذا ديال لاكوردون لو غروب نومينال. نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابعة قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو اكيد الى عجبكم في جميع مواقع التواصل الاجتماعي. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدموا في القناه، ما عليه الا يتواصل معنا عبر الصفحتين على الفيسبوك والانستغرام، تلقاو الروابط ديالهم اسفل الفيديو في صندوق الوصف. الى هنا استودعكم الله، والى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.